نايدهم زموتو زفرينا زمتنا زمنا أبخيات أبحزننا زمنا مثلا سنجي قال عبد الأجر يرد لي كون أنت مو اسمع دكتور إيمان أنت حاضر مثل نزوم حواتنا بزلو يشتري مجلس كتب العريقة معنا بيضها إذا مدرب حبيبي يوحدني وعقوم يومين موت الحاضرين كي يعلمنا عمل كاي المرأي جس سيبلي أجندة كبيرهم زمزقروا الناصرات بطو أجندهم حزننا تقاريسو لك أب أدنى أفنات عبيسوس أبدي أب كومنيتون أفنات أبد أين فكري معنا حزني معنا واحد زعب حزن يزارب زعب حزن كزارب النحلي زيد الغيثة منهم يدللوا ما كان أقرقل زين يا أبو أنا نقول هو أقرقل فلقل أقرقل أقرقل بسلام الزارب مثل يسب حكمي كل مثلنا حزن تنيا حكم أي بقلبون أي لهم بجاه ما زارون زبلبون وين زعبا بوليتيكا الزارب وين كسي خورد ايكون قد ملو كزارب وزنو لي سبات اللو نزيعاتهم ابناي بعلتهم كومونيتين دحر فقاد زي تواهيبهم كزاربو ابيهم كزاربو ببقو جيل عندنا ابز زخدنا يصاحب التل الناس ببقو جيل الذين ابكالي بوتا تاكيونا الزارب لو مبزي انكلنا حزننا قبرنا انكلنا سلامنتاي حدث حدا منسي أبدي 4 عام زحلفكم وحداتهم زم كلهم قلعوا تنزمتهم قلعوا أبوتنا قلعان سموتي بوبز انتم حزن يقبرون أموي العسران 9 عامة عارفة عدنا حزن هاي تجبرن عدل لنا أنا أبي عدها عدي من رصيدي بهالمو وثني جن بزي وثن مع أخلي اللين بزي وثن مع أخلي اللين ذيك الفلت علينا ذكنا عارفون شباب اللي نحنا وسيدنا بسلام نقوله من سين تقولون بحق حزن يقولون شباب اللي انت موتت أبرز إحنا لا محل إلا نبدأ نسعود بزعبه نعير نذكره من سيقل أبي حزن معنا زم 4 دقيقة 4 زبطهم برزم كلهم 350 عارفهم زولنا بوكشي ويزبلنا سد من سيقل كلهم سمعهم وانفض رسالي كان بأطاسات نايكو تلك نبيعهم حزينهم 4 متر قلايك أتون كله 3 عامات يقبرك أتون كله أبدي حرقة زانا لكم زي قبري لهم كل الهاجرات تزاريمو لهم دما تجديمو سلامتاي زبهار ينه أنا حجي سلامتاي أي نقرأكم أي رعلو ግን ለነፍስ ወከፉም ተሰሙሞ ክንደይ መንእሰይ እዩ ሕጂ መቸስ ወደ ሓወይ ከይሉ ንዑ ይፈልኩም ሕጂ ሓዘነይ حزن ذيك ندي
ወለዲ ጎዲኡ إذا سحنا نقول فايز لا ثلاثة أبدل ثلاثة عملت ثلاثة شحن في مدة بيت السبات كيدوم أمدر بلاديو البحري أما وتانا توم سمعهم وعيهم أبأسنا تسعون تقولون كاب إذن صوتهم كهالمون كلهم نويسه قولون كلهم هابين كملكم كلهم زيت سمع نجر إيو زيت حبة نجر أيفونن أما حبة سلزلنا إن نتصدق لنا نبقى كين السماع فنزوب أبي حاوز بلو علمي probably أنا أبي مقول بنتو النجار أنا يدري أبي سر نقوله ملء زغال خيلو أتود تقولسي أبكن داي سب يحارب زول أفكار أبي سال اللب ويزرب أقولي لا أيقونن بجاهد مويتهم على ملء حزينوس نحنا بجاهد بحزننا زين الزارب ولو مخنيات كرد عنه يخلونه مو كحلف ولو من زوم بصوته يغني اللي Okay. أبدي community نايفلتي كم زراب كل مخاني فلتي. جنك من سيادنا تقول له أدنى تفعل لا مبالغ politika ديو politika خالي نجاري. politika خالي نجاري. من سيادنا تقول له أدنى تفعل لا مبالغ politika أيقونة. فتحين قسم مالك politika أيقونة. politika من مرح له أنا ودك مرح له مالك أنا بزعل بزخانة عبد الله مع السجادة هذا بقوة ناي عالم ناي كذا لخاوي في كريستيان Pope Francis انتهى يقولوا too often we are blinded by our comfortable lives and refuse to see those who are dying at our doorsteps. بتقولين يا خطر قوم كله تمشينا سلنا نبر أبعد قصانا سلنا نبر لو تما قدني جزانا معطو جزانا لما تزلوا نفسه مالنا أيوة إذا زرعوا تاني نحنا معنا نيرتاويان زي ما تكتيو أبديو عد حقن بسلام سلنا نبر دكنا حقيقنا بسلام سلنا نبر لذا من سكتوا خلوا نزرع إذا عدنا من فيهم هذه المسيح سينتهيو أنا أنتم قبل لنا إن محتاج بويو كنا زارب على عدنا ولا بفهمتوني فكرنا politika يكون زي لا بد سب مسألة سب برأس الله سطرح سفترة سريعك نبر كمهار بتيك دا يرد هبو أمره كنت الله كنبر أريات الله سفترة في الهواء إذا مرحت هاي ما اسمه فزاروا صار كله قمعي نصب بحيمانات تزي أثر منتساوي تعمل حيمانات دامني إذا من حيمانات مرحتنا بممسس بحيمانات مريحهم الذي أبعدنا ذل ناي ألمس حيلي ناي شغل حيلي إذا كنا لبس مثل الله يوم حرم قنعي إذا من السر نحن خير إذا أمنتي بدأ تثبت متى لنا تثبت إذا كانت تقول عايز تثبت young Eritreans, rise up! Rise up! Your country is important. Rise up! It is you who can make change, not me. I am 65, I am 64. Okay? I heard men of my age saying that the Eritreans are fleeing the country, are deserting their country. See, these people, they cannot get married, they cannot work, they cannot go to school, they cannot help their parents. This is why they are fleeing the country. Out of the 500 Eritreans who are dying, how many people did live a comfortable life? Maybe very few. So please, let us discuss at any time, at any place, not politics, but to save our country from disaster. A country's future is dependent upon the welfare of its young people. Young Eritreans, please save the country.